بدكم اطلع من جواتي. ليش بتحكوا لي بحب الجزائر؟ لانهم اهل النخوة، لانهم اهل العزة، لانهم الكرامة الجود، لانها الجزائر اصبحت ام الدول العربية. لما اول دولة عربية بترسل مساعدات عشان تساعد اخواننا في سوريا وتوقف جنبهم بمحنتهم، بالمحنة الالهية، بالبلاء اللي ابتلانا فيه رب العالمين، ونحكي الحمد لله رب العالمين. اليوم الجزائر وقفت معهن في سوريا، مدت ايد العون. اول دولة عربية بكل العالم ارسلت المساعدات في هذا الزلزال المدمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلب وإلى حلب الدولي أنس رمضان وصول طائرة مساعدات جزائرية. حلب وإلى حلب الدولي أنس رمضان وصول طائرة مساعدات جزائرية. إليك أنس، ضعنا في التفاصيل لديك. إذن كما نتابع الآن مشاهدينا هذه اللقطات لوصول الطائرة الجزائرية إلى مطار حلب الدولي والتي تحوي على المساعدات الطبية والإغاثية. كان هنالك أيضا وصول لطائرة مساعدات تحوي على عناصر الحماية الجزائرية في صباح هذا اليوم إلى مطار حلب الدولي. هذه هي الطائرة الجزائرية الثانية التي تحط الآن في مطار حلب الدولي، وعلى متنها مساعدات إنسانية مقدمة من الجزائر الشقيقة إلى الجمهورية العربية السورية إلى محافظة حلب. تحوي هذه الطائرة على المواد الطبية والإغاثية بحسب المعلومات الأولية المتوفرة لدينا. إذن هذه اللقطات التي تتابعونها الآن هي لوصول الطائرة الجزائرية إلى مطار حلب الدولي، على متنها مساعدات مقدمة من الجزائر إلى مطار حلب الدولي. طبعا أيضا من المتوقع أن يكون هنالك وصول لعدد من الطائرات الأخرى من الإمارات، من الجمهورية الإسلامية الإيرانية ومن مينيا بحسب ما أفاد به مراسل الإخبارية السورية من مطار حلب الدولي. ستصل هذه الطائرات تباعا إلى مطار حلب الدولي وعلى متنها المساعدات المقدمة من هذه الدول إلى محافظة حلب وإلى سوريا بشكل عام. طبعا حلب الأكثر تضررا نتيجة هذا الزلزال الذي ضرب شمال لواء اسكندرون وعدد من المناطق السورية، على اعتبار قرب محافظة حلب من الحدود مع الجانب التركي. نتابع الآن بصوت وصورة وصول هذه الطائرة الجزائرية إلى مطار حلب الدولي، على متنها المساعدات الإنسانية مقدمة من الجزائر إلى الجمهورية العربية السورية. طبعا سيتم الآن بعد قليل إفراغ الحمولة من هذه الطائرة. نشاهد الآن يعني تحرك العربات باتجاه الطائرة لكي تقوم بإفراغ حمولة هذه الطائرة. كما قلنا هي طائرة جزائرية انطلقت من الجزائر الشقيقة إلى سوريا، تحديدا إلى مطار حلب الدولي، تحوي على كمية من المساعدات الإنسانية والمواد الطبية والإغاثية. هنالك جهود كبيرة لعدد من الدول في رفض سوريا بهذه المساعدات الإنسانية والطبية. كان هنالك بالأمس وصول لطائرة من الجمهورية الإسلامية الإيرانية إلى مطار دمشق الدولي، وأيضا طائرة عراقية، واليوم تصل طائرة من الجزائر الشقيق إلى مطار حلب الدولي. إذن كما إلى مطار حلب، ومعنا من هناك مراسل الإخبارية السورية أنس رمضان. وهذه الطائرة الجزائرية التي حطت في مطار حلب، أنس إذا مشاهدينا الكرام تتابعون مباشرة على الشاشة هذه الطائرة القادمة من الجزائر، وهذه الطائرة المحملة بالمساعدات الإغاثية للشعب السوري جراء هذا الزلزال. يعني وهذه ضمن حملة والمبادرات الدولية من الدول العربية الشقيقة التي أعلنت وقوفها مع سوريا ومساندتها لهذه الأزمة التي حلت في البلاد، وهذا الزلزال وآثاره
مدمرة. يعني بالإضافة إلى هذه كما تحدثنا منذ قليل إلى هذه يعني الطائرات التي وصلت إلى مطارات دمشق واللاذقية. الآن في حلب وصلت إذن هذه الطائرة الجزائرية حلب، في مطار حلب. إذن أنس تسمعني؟ إذن يتواجد في المطار، مطار حلب، الزميل أنس رمضان مراسل الإخبارية السورية لينقل لنا مباشرة يعني لحظة وصول هذه الطائرة الجزائرية التي تحمل مساعدات. أنس؟ نعم، تحية لك يا ماما. كما ذكرت وصلت بالتو الطائرة الثالثة التي تندرج ضمن طائرات المساعدة التي ترسلها دولة الجزائر، الدولة العربية الشقيقة، وبالتالي وصول هذه الطائرة إلى مطار حلب الدولي، وتعتبر الطائرة الثالثة بعد وصول طائرة تحمل على متنها 110 أشخاص من عناصر الحماية الجزائرية، ومن ثم طائرة أخرى محملة بالمواد الغذائية والإغاثية، وصولا أيضا إلى هذه الطائرة الثالثة التي أيضا محملة بالمواد الإسعافية والغذائية والإغاثية، على أن تكون أيضا هذا اليوم، على أن تصل هذا اليوم أيضا طائرة رابعة قادمة أيضا من الجزائر فور وصول فعليا الطائرة الأولى والثانية. الأولى فرق الإنقاذ والحماية الجزائرية توجهوا فعليا إلى الأحياء التي تشهد إلى الآن عملية ترحيل وإزالة الأنقاض والبحث عن ناجين، والمواد الغذائية أيضا تنقل عبر يعني وسائط نقل حكومية وشاحنات ليتم توزيعها أيضا على مراكز الإيواء وعلى المتضررين داخل مراكز الإيواء، إضافة أيضا إلى المتواجدين أيضا في بعض المناطق من مدينة حلب. وعلى العموم كما علمنا بأن طائرة من أرمينيا ستصل مطار حلب الأولي، وطائرة من إيران ستصل أيضا وتحط على مدرج مطار حلب الدولي. بالتوازي مع وصول هذه الطائرات، الأعمال ما تزال مستمرة فعليا من قبل فرق الإنقاذ المنهكون فعليا لساعات العمل الطويلة، لكن في كل مرة كما حدث منذ نصف ساعة سجل خروج أيضا أحد الأطفال وهم على قيد الحياة بعد 40 ساعة فعليا من انهيار البناء الذي كان يعيش فيه. عندما تم إخراج هذا الطفل وغيره أيضا من الحالات التي تم إخراجها تحت وهم على قيد الحياة، تتجدد الطاقة لدى فرق الإنقاذ السورية، وبمشاركة أيضا من كل الجهات، من قبل الجيش العربي السوري، قوى الأمن الداخلي، إضافة أيضا إلى من روسيا الصديقة وإيران، وأيضا كل الفعاليات المجتمعية والأهلية في حلب، بالتوازي مع ما تقوم به فرق الإنقاذ في عشرات الأحياء من مدينة حلب. هنالك عمل آخر تعمل عليه لجنة الطوارئ المتواجدة في محافظة حلب، والتي تقوم بالتنسيق، وأضيف إلى عملها اليوم عمل كل القطاعات الخدمية ومجلس مدينة حلب وحافظة حلب ونقابة المهندسين. الكل بدأ منذ اليوم بعملية الكشف على الأبنية بحسب الاتصالات التي ترد من قبل الأهالي لناحية التأكد من سلامة البناء عمرانيا، وبالتالي عودة الأهالي إلى بيوتهم. نعم لا سيما بأن حلب سجلت خلال الساعات الماضية حركة نزوح كبيرة. منذ نحو 7 دقائق كان هنالك هزة ارتدادية أيضا شعر بها أبناء مدينة حلب، وهي أيضا من الأخبار التي أنقلها لك من حلب. أيضا سجل اليوم في حلب وصول القافلة الثالثة من السورية للتجارة، ويتم حاليا أيضا توزيعها في مراكز الإيواء يا ماما. نعم أنس، يعني ضمن هذه الأخبار تبدو البادرة الإيجابية، يعني إنقاذ هذا الطفل الذي تحدثت عنه وحمدا لله على سلامته. لكن بما أنك موجود بمطار حلب أنس، ماذا عن جوزية
كوادر الوطنية في المطار لاستقبال يعني هذه الطائرات المحملة بالمساعدات الإغاثية والإنسانية والغذائية من الدول الشقيقة كالجزائر، وأيضا لاستقبال فرق الإنقاذ وتوجيههم إلى المناطق المحددة والمناطق المنكوبة جراء الزلزال؟ نعم، هنالك جهوزية كبيرة كما شاهدنا منذ صباح هذا اليوم، وكما أكد أيضا مدير مطار حلب الدولي لكل الخبراء كل العاملين هنا في مطار حلب الدولي. وهذا ما يترجم فعليا على أرض الواقع عندما تستقبل 3 طائرات في غضون يعني 6 ساعات على أقل تقدير أو أقل من 6 ساعات، فبالتالي الجهوزية واضحة وموجودة، وهذا الأمر أيضا سيستمر حتى ليل هذا اليوم باعتبار